مرحبا، اهلا وسهلا فيكم، يسعد اوقاتكم بكل الخير من المطار اكيد. بس السؤال هون، هل يا ترى انا اللي مسافرة او انا ناطره حدا؟ خبروني بالتعليقات شو توقعاتكم، شو بتحذروا من هيدا الشيء. والمفاجأة هون انه انا كمان بهيدي اللحظة انه انا عم بشتغل، عم بشتغل اكيد مش شغل عادي، لا من مكتب، لا من لا مكتب، لا في مدير فوق راسي، لا عم اكيد في علقانة بالعجقة، ولا اكيد عم بعمل clock in clock out، اكيد كله هولي مش موجودين. ليش؟ لانه انا عم بشتغل شغلي اونلاين من تليفوني، واكيد باي وقت وباي ساعة انا بختارها. اكيد هيدي ميزات ال business online، وهيدي ميزة من ميزاته. هيدا ال business هو عطاني حرية، وقت لإلي، لعائلتي، لحالي، واكيد لمثل هلا سافر، روح احضر تخرج ابني بولاية تانية. وهيك حبيت بس اطلع هيك دقيقة لكم انا وين وشو عم بعمل. هيدا ال business اكيد في كتير ميزات، بس هيدي الميزة الحلوة اللي فيه، لانه انت بتشتغل اليوم عم تشتغل من المطار، بكره من بلد تاني، بعده يمكن من بيتي انا وقاعدة على كنبيتي عم بشرب فنجان قهوتي، يمكن من البحر، من الكافيه، من وين ما كان نحن فينا نعمل هيدا ال business. واكيد انت اذا حاسه انك تعبتي من الدوام الطويل، من الشغل اللي ما عم يعطيكي حقك، ويمكن تكون ما عم يعطيكي حقك، فيمكن تكون هيدي بداية جديدة لإلك، إذا حابة تغيري شيء بحياتك. أيا حدا حابب يعرف معلومات أكثر يبعث لي message، وأنا أكيد بساعده بكل التفاصيل بطريقة سهلة وبسيطة. واكيد ما بدي اطول عليكم، بتمنى لكم كل الخير. رح اشكر كل اللي عم بتابعوني عبر هيدي الصفحة هلا او بعدين، اللي عم يحضر ال replay. عطله موفقة ان شاء الله للجميع، وبامان الله.